حدد نادي إنتر ميامي الأمريكي موعد تقديم لاعبه الأرجنتيني الجديد ليونيل ميسي إلى الجماهير لأول مرة في حدث عالمي مرتقب، حيث أعلن نادي إنتر ميامي في الأسبوع الأول من شهر يونيو عن التعاقد مع ليونيل ميسي في صفقة انتقال حر بعد نهاية ارتباطه بباريس سان جيرمان الفرنسي عقب نهاية هذا الشهر. وكشفت تقرير صحفية إسبانية عن موعد تقديم ليونيل ميسي لأول مرة كلاعب في صفوف إنتر ميامي، النادي الذي يمتلكه أسطورة كرة القدم الإنجليزية ديفيد بيكهام. وذكرت صحيفة موندو ديبورتيفو الكتالونية في تقرير لها أن إنتر ميامي سيقوم بتقديم ميسي في حدث عالمي مرتقب يوم 16 يوليو القادم، وسيشمل الحفل تقديم ميسي وصديقه الإسباني سيرجيو بوسكيتس زميل البرغوث السابق في برشلونة والذي انتقل مؤخرا إلى الفريق الأمريكي. ويدرس النادي الأمريكي حاليا الطريقة المثالية لجعل حفل تقديم الثنائي مربحا بأفضل شكل ممكن على الصعيد المالي، ومن أجل ذلك رأت الإدارة أن يتم تقديم الثنائي معا في منتصف يوليو بما يجذب اهتمام وسائل الإعلام بشكل أكبر. وجاء اختيار يوم الأحد 16 يوليو لأن الثنائي سيكون قد انتهى من الإجازة الصيفية، بالإضافة إلى أن هذا اليوم سيشهد مباراة الإنتر ميامي على ملعبه ضد سانت لويس سيتي، علما بأنه ينتظر أن تكون أول مباراة لميسي مع إنتر ميامي يوم 21 يوليو ضد كروز أوزولا المكسيكي في بطولة كأس الدوريات. ومن الجدير بالذكر أن إنتر ميامي يقوم في الوقت الحالي باستكمال كافة الأوراق الخاصة بعقود التوقيع مع بوسكيتس ووكيل أعماله، ويعمل نادي إنتر ميامي في الوقت ذاته على توسيع مدرجات النادي في يوم التقديم المشترك من 18,000 إلى 21,000 متفرج.